ابن عمي؟ ليش عمي نايم بأرض دياره بأوعي كمان؟ شو بيعرفني، بيكون مقروم شي شغلة. يعني لو كنا ساكنين لحالنا أنا وياك كنا نمنا بأرض ديار وما حدا خنقنا بهيك أوضة اللي مثل القبر. الله يسامحك لطوف، هلا أوضتك مثل القبر؟ ايه مثل القبر، ايه ما عم بقدر اخذ راحتي فيها لا بالنوم ولا بالقعدة، وما عم بقدر اتفرع ابن عمي. ومين ماسكك؟ ما تاخدي راحتك؟ إيه شلون بدي اخذ راحتي واخوك ساكن معنا بالبيت؟ ايه والله ابن عمي ما عم بقدر افتح الجلالة لخوفي يشوفني بالقرعة، بقى شلون بدي البس لك الاواعي اللي فصلتهم مشانك ابن عمي؟ إيه ما صار شي لطوف، كل ليلة البسي لي روب من تبعاتي مشان اشوفهم شلون بيطلعوا عليكي. لا تخجلني ابن عمي. إيه دخيله الخجلان من ابن عمه.